مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على من سمع السلام أن يرد السلام في التعليق. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرانسيز، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد الذي سأقوم فيه بتركيب جمل باستعمال كلمات نتداولها يوميا باللغة الفرنسية، تتداول يوميا في اللغة الفرنسية. مثلا سأركب جملا مرتبطة لكي تعطينا فقرة عن ما أقوم فيه في الصباح. مثلا je me douche, je me baigne, je me rase, je me brosse, je m'habille, je sèche mes cheveux, je me parfume, elle se maquille. ma femme مثلا se maquille. وقبل أن أبدأ مشاهدينا الكرام الدرس، أطلب منكم الاشتراك في القناة بالضغط على اشتراك أو صابوني أو انسكريبسيون وهي بالزر الأحمر أسفل الفيديو. وأيضا أطلب منكم مشاركة الفيديو عبر وسائل التواصل الاجتماعي كالفيسبوك والتويتر والواتساب، لأن هناك الكثير من يريد أن يقرأ اللغة الفرنسية ولم يجد وسيلة لتعلمها، فأنت ستنشر الوسيلة للتعلم وستأخذ أجر. وشكرا لكم، وسأبدأ الدرس على بركة الله. أولا في الصباح عندما أنهض je me douche tous les jours mais parfois. الجملة الأولى في ما أفعله هي je me douche tous les jours mais parfois، لكي لا أطيل عليكم وسأقسم كل ما أعمله عبر جمل. je me douche أستحم tous les jours كل يوم، mais لكن parfois في بعض الأحيان. je me douche tous les jours mais parfois أستحم كل يوم ولكن في بعض الأحيان. je me douche tous les jours mais parfois je me baigne surtout le week-end car je ne travaille pas. هنا الفرق بين je me douche et je me baigne. je me douche أستحم أي أطلق الرشاش وأستحم بالرشاش. je me baigne أي أدخل في ذلك السهريج الصغير الذي يوجد في الحمام، أدخل في السهريج الصغير وأستحم. أدخل في السهريج الصغير وأستحم. ولمن يعرف الفرق ما بين je me douche و je me baigne باللغة العربية ترجمة، أي يستطيع أن يترجم je me baigne لوحدها و je me douche لوحدها، فليكتب في التعليق وله جزيل الشكر. وأنا سأكتب أيضا je me baigne أنا أستحم أي أدخل في سهريج الحمام وأستحم فيه. je me douche أقوم باستحمام باستعمال الرشاشة التي تصب الماء من الأعلى إلى الأسفل. أنا أستحم je me baigne surtout les week-ends، وخاصة في عطلة نهاية الأسبوع. car je ne travaille pas لأنني لا أعمل. car لأنني je ne travaille pas لا أعمل. قلنا je me douche tous les jours mais parfois je me baigne surtout les week-ends car je ne travaille pas. سأمر الآن إلى الجملة الثالثة من الفقرة. ensuite je me rase la barbe. ensuite je me rase la barbe. ensuite ثم أو بعد ذلك je me rase أحلق la barbe لحيتي. ensuite je me rase la barbe ثم أحلق لحيتي. ensuite je me rase la barbe et je me brosse les dents avec soin. et je me brosse les dents avec soin. et je me brosse وأنا أغسل les dents أسناني avec soin بعناية.
et je me brosse les dents avec soin. وأنا أغسل أسناني بعناية. Avec soin بعناية. Les dents أسناني. Je me brosse أغسل أسناني. سأمر إلى الجملة الرابعة من الفقرة. Je prends les vêtements pour m'habiller. Pour m'habiller. Je prends les vêtements pour m'habiller. Je prends أخذ les vêtements الملابس pour m'habiller التي سأرتدي. Je prends les vêtements pour m'habiller. أخذ الملابس التي سأرتدي. Je prends أخذ les vêtements الملابس pour m'habiller التي سأرتدي أو لأجل الارتداء. أبي أرتدي. ألبس. سأمر إلى الجملة الخامسة. Puis je me sèche les cheveux. Puis je me sèche les cheveux. Puis ثم je me sèche أجفف les cheveux شعري وأمشطه. Puis je me sèche les cheveux ثم أجفف شعري وأمشطه. Je me sèche أجفف sèche جف humide مبلل. Humide مبلل sèche جف. Je me sèche أجفف les cheveux شعري. سأمر إلى الجملة السادسة من الفقرة أو السابعة. Je me parfume avec quelques gouttes de lotion après rasage. Je me parfume avec quelques gouttes de lotion après rasage. Je me parfume أنا أعطر نفسي أي أضع العطر le parfum العطر. Je me parfume أنا أعطر نفسي avec quelques gouttes ببضع قطرات de lotion من محلول الغسل après rasage بعد الحلاقة. après rasage وهو محلول يسمى après rasage. محلول يستعمل بعد الحلاقة. lotion ومحلول غسل بعد الحلاقة. Je me parfume avec quelques gouttes de lotion après rasage. أنا أعطر نفسي ببضع قطرات من محلول الغسل بعد الحلاقة. سأمر إلى الجملة الأخيرة. Et j'attends ma femme qui est en train de se maquiller devant le miroir. Devant le miroir. Et j'attends ma femme qui est en train de se maquiller devant le miroir. Et j'attends وأنتظر ma femme زوجتي qui التي en train de se maquiller تضع المكياج devant أمام le miroir المرآة. Et j'attends ma femme qui est en train de se maquiller devant le miroir وأنتظر زوجتي التي تضع المكياج أمام المرآة. سأعيد الفقرة كاملة. وقبل أن أعيد الفقرة مشاهدينا الكرام أطلب منكم مشاركة الفيديو عبر الفيسبوك والتويتر والواتساب بالضغط على مشاركة أو بارتاجي لكي تشاركوا الفيديو مع الآخرين، لأن هناك من يبحث عن تعلم اللغة الفرنسية ولم يجد، وستأخذ أجرا على العمل الذي ستقوم به، وهو مشاركة الفيديو مع أصدقائك والأحباب عبر الواتساب والفيسبوك والتويتر. وشكرا لكم وسأكمل الدرس. سأقرأ الآن الفقرة التي أنتجتها وهي الأشياء التي أقوم بها يوميا. Je me douche tous les jours, mais parfois je me baigne, surtout le week-end, car je ne travaille pas.
Ensuite, je me rase la barbe et je me brosse les dents avec soin. Je prends les vêtements pour m'habiller, puis je me sèche les cheveux et je me peigne. Je me parfume avec quelques gouttes de lotion après rasage et j'attends ma femme qui est en train de se maquiller devant le miroir. سأقرأ الفقرة التي أنتجتها باللغة العربية. أنا أستحم، وخاصة في عطلة نهاية الأسبوع لأنني لا أعمل، ثم أحلق لحيتي وأنا أغسل أسناني بعناية. آخذ الملابس التي سأرتدي ثم أجفف شعري وأمشطه، وأعطر نفسي ببضع قطرات من محلول الغسل بعد الحلاقة، وأنتظر زوجتي التي تضع المكياج أمام المرآة. مشاهدينا الكرام، أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو، وأطلب منكم مشاركة الفيديو عبر وسائل التواصل الاجتماعي كالفيسبوك والتويتر والواتساب فقط لنشر العلم. فقط انشروا العلم وستأخذون أجرا. انشروا هذه الفيديوهات ليتعلم من لا يستطيع الوصول إليها اللغة الفرنسية، وستأخذون أجرا عليه. والله لا يضيع أجر من أحسن عملا، صدق الله العظيم. وأطلب منكم أيضا مشاهدين الكرام الاشتراك في القناة بالضغط على اشتراك أو صابوني أو انسكريبسيون وهي بالزر الأحمر أسفل الفيديو، وأيضا الضغط على جيم والتعليق على الفيديو بما يناسب الفيديو. ولمن أراد مشاهدة الفيديوهات التي قمت بتنزيلها سابقا فيكفيه الضغط على علامة تعجب في على الفيديو أو الضغط على لا لونغ فرانسيز وهو اسم الفيديو موجود تحت القناة لا لونغ فرانسيز لتدخل إلى مجموعة من الفيديوهات أو قوائم من الفيديوهات وستختار أي مجموعة تريد أن تقرأها. وأشكركم مشاهدينا الكرام على تتبعكم لهذا الفيديو مرة أخرى، وأتمنى من الله أن أكون قد استوفيت ما كنت أريد شرحه، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.